السلام عليكم. اليوم جايب لكم شرح بسيط عن كيفية تسوي عمل reboot لل router. اول شي افضل ان تختار متصفح جوجل كروم، ندخل عليه ونروح الى جوجل، وبالرابط الفوق هنا نمسحه وندخل IP اللي هو 192.168.1.1، واكو 01. هسه انا اللي عندي 1 1 واكو 01. اذا ما اشتغل عندكم هذا ال IP جرب بالاخير تحط 01 بس. نطي بحث. هنا طبعا انا مغير ال username، هو المعروف باي راوتر هو ال admin، تكتب admin انت يمك، انا مغيره هاي تكتبها admin هيك بهالطريقة تكتبها بال username وبال password. انا راك مسويها. اعطيه login. دخلنا هسه احنا للاعدادات مال الراوتر. نجي على ال network، هاي من هنا لحد يلعب بيها. ال wireless هاي هنا اسم الراوتر عندك، الشبكة، تقدر منها تضغط على هذا الحقل وتغيره. تجي هنا على هاي ال save تطيه، وعندك الحقل الثاني، جاي شوف هاي الصح الأولى، هاي آخر ثلاث كلمات. الحقل الثاني بيها تقدر تشيل الصح حتى يصير الاسم مالتك الشبكة مخفية، ما حد يقدر يشوفها بس انت، بس من تضيفه. wireless security تدوس عليه. هاي هنا هذا حقل ال password، wireless password، هاي منها تقدر تغير ال password مالتك، خاف واحد هكرك او عرف ال password تريد تغيره، تجي لهذا الحقل. نجي هسه الى ال reboot، اذا صار عندك النت ثقيل او قام يعلق، نجي على اخر حقل على ايدك اليسرى جوا system tools، دوس عليها، اكو حقل اسمه reboot، تضغط عليه تطلع لك هنا فوق ال reboot، دوس عليها reboot. هسه انا حاليا ما اريد اسوي reboot لان يطفى عندي الانترنت. دوس عليها راح يطلع لك yes، دوس عليها ثواني ويسوي reboot عندك، ترجع لحالتها الطبيعية. اتمنى ان استفاديتوا من هذا الفيديو، شكرا لكم، في امان الله.